رأيت مقطع فيديو فيه موعظة لأحد العلماء مع خلفية إنشادية والنشيد خالي من المؤثرات الصوتية، فأنكر البعض على صاحب المقطع وضع النشيد مع المقطع، فقال: أنا أعلم أن وضع المقطع دون النشيد أفضل، ولكن المقطع لا ينتشر في برامج التواصل إلا مع النشيد، فللمصلحة وضعته. وفعلا حصل ما قال، فقد انتشر المقطع انتشارا واسعا. نعم. هذه الخلفيات ونحو ذلك تختلف. إن كانت هذه الخلفية مثلا إن كانت من المؤثرات الصوتية التي ربما تشبه الموسيقى، هناك أنواع من المؤثرات تدخل في الحاسوبات ويعمل لها ما يجعلها في الحقيقة كالموسيقى، بل إن أصحاب الاختصاص وأصحاب المعرفة لا يفرقون بينها وبين صوت الموسيقى، هذه لا تجوز مطلقا. فإذا كان لا تجوز، فكونها لا تجوز أيضا في مثل هذا من باب أولى. لكن إذا كانت هذه المؤثرات مثلا إذا كانت هذه الأشياء من الأصوات التي ليس فيها محذور، مثل خرير الماء، أصوات العصافير، حفيف الأشجار، صوت الرياح مثلا ونحو ذلك، مما لا يشغل السامع عن سماع هذه الموعظة ولا يتنافى مع تعظيم هذه الموعظة، فلا يظهر فيه شيء، لأنه ربما يكون سببا في الإقبال عليها والنشاط في سماعها، وليس فيه محذور شرعي فيما يظهر، والله أعلم. إلا إذا كان هذا المقطع مثلا، أو يعني إذا كان هذا المقطع تلاوة قرآن، فالذي ينبغي أن يكون خاليا من مثل هذا ولا يشغل بشيء من هذا. لكن إذا كانت مواعظ نحو ذلك، فإذا خلت من المحاذير الشرعية من جهة كونها تكون على أصوات الموسيقى ونحو ذلك، فلا يظهر فيه شيء، والله أعلم.